السلام عليكم، مرحبا بكم في DZ Gamer في une autre vidéo. Bon، رانا في team deathmatch في ديترويت. غادي نروح بال AK 12 دروك. انا في ال deuxième، انا في un autre épisode من ال wow easy. Bon، ندورها tireur mobile تاعي بال KF 5 parce que سلاح شوية جاي stable. Voilà. كيفاش عنده هذيك الاخرى هذيك؟ Est-ce qu'il y a des joueurs كي شغل عندهم قدرات هكا؟ او drone ennemi، we're fucked. هادي wow، oh my God، oh just got fucked. Il est mort. ابع shit، قتلنا كاع. وش بيك يا واسمك؟ او معليش، خلينا منهم، نجو منا. Je pense que هاد المرة، او شحال صامت. ايه هي كاع هكا خونا، غير بشوية عليك. اسمح لي mais صامت. J'ai jamais vu quelqu'un qui est صامت comme toi. Voilà. Ah shit. قتلنا في زوج هذا. استغفر الله. No need to say some other words. Oh، ضربت واحد. فيديو. Show up bitch. Ah, voilà. Oh، كشفتهم كاع في الخريطة زعما، بصح ما كتبش ربي باش نكتب كاش واحد ولا. Shit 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 shit، I'm fucked fucked. Parce que كنت حاصل زعما، ما فهمتش what the fuck what's that، ما فهمتش هي الحاجة اللي بلوكتني هكا. Il y a un drone اللي راه. Wow، ها je pense que واحد راح يجي منا. شي مبغاش يموت. Wow، mais راهم واعرين. اسمح لي. Bon، رانا niveau 37 دروك في le jeu. Voilà، je pense راح نكومبي هنايا. قاموا بي. Voilà، يعطيكم الصحة خوتي. Je pense ايوا شي تقتلني. السلاح تاعك شغل ماش جاي stable بزاف، ما فهمتش. Voilà، je suis vengeur دروك. راني كاتل 512، راني مدمرين. On va perdre déjà اصلا، parce que في هذه la partie هذه ما نجحناش في والو. او il va me tuer، il va me tuer maintenant. Shit، هاو دمرناها. Merde، كنت قريب. معليش معليش معليش. Wow، oh my God، زعما راهم واعرين كاع كيما هكا. اسمح لي mais نتوما équipe forte. هذا shit، ما قتلتهمش je pense. ايوا طيح فيهم. Wow، wow. شحال واعرين. نسينا نقتل هكا زعما دير. هم على زوج جوايه، على ثلاثة. حطوني غير حداه. يا je pense qu'il y a quelqu'un qui غير هو. هادو كاع باين يلعبوا معايا انايا. Oh shit، فيقت على روحي. قتلوه c'est bon. جيت قدامه زعما شغل عن يديك. Merde، كنت تقريبا نكون au moins un savior لهذا، mais ما كتبش ربي. شوف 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 شوف، oh my God، هاي حارب من نيته هذا السيد منا. اسمح لي mais الله يبارك يعطيه الصحة. Donc partie تاع une défaite، ما كاينش même pas niveau 50 لهنايا في ال jeu. Donc مليح، خاصني نوصل niveau 38. Bon بدلو le mode de jeu. عطاونا largage de ravitaillement. Généralement يكون فيها سلاح جديد. كان والو. الظهر والو يمحينك. Bon راه عندي، اصبر تشوف، خليته كيما راه. انا خاصني هذه هي واش تخرج لي. Attirant au juge double chargeur. OK bon نكمل غير في هذا السلاح، نشوفوا ال deuxième partie واش فيها، واش من map رانا فيها. حاجة هنا يعطونا هذه grenade fumigène، un drone، colis stratégique، colis stratégique دير بدلها frappe de missile ولا bombardement aérien. راني دايرها déjà. Voilà partie راح تبدا. واش من map Comeback، هادي la map هادي نسيتها بالك، je pense نسيو بالك على ربي ان شاء الله نجيبو niveau مليح. Allez dépêche-toi dépêche-toi خاي خويا يا. انا تعجبني ال classe هذيك تاع tireur mobile، je sais pas علاش. شغل جاية مليحة، جاية quand même هكا. شحال طنطا هذا ال map، هذه مليحة لها غير sniper، بصح sniper خاطرني في نكمل toujours مع ال KF 5. هذا سلاح شباب، سلاح شباب بزاف، غير خفيف وكلشي ما في ال tir تاعه. Shit هيا كاش حد غادي يفوت منه ولا والو؟ أوه ثلاثة. Oh quelqu'un. Oh Singularity من classe الاول. Voilà c'est bien. Je pense هذه بلاصة مليحة زعما. واو خلطها عليا زعما، ما فهمتش كاع اش درت لها هاني. وين راه؟ ارواح صاحيت. Drone allié راها activé. Oh shit، كنت so close. علاه، ومعليش. ما فهمتش وين رانا. Shit، هذا غادي يجي منا. وين كان هذا؟ كان دارك ثما. كان متخبي زعما. Interesting. اوه هو هو، تخلطت الدعوة قاعد داخل ثما. كتلة صحيح. Merci beaucoup، شكرا. ربي. Bon، بلاصة شابة هذه. Oh my God، oh shit، راني في dissémination. Voilà quand même. Oh, il y a quelqu'un je pense. Parce que سمعت واحد يتحرك منا، ما على باليش وين راح. وراهم وراهم. Shit، كي قتلني الطريقة. زعما كنت باغي تهدرك، ها تاكلي الدجاجة. هاروان نأدب لك والديك. Shit، فيقت على روحي كي درت هذاك ال colis stratégique هذاك، درت غبنت روحي. كاش يليق لك. معليش معليش معليش. Oh shit، معليش. 150 points de drone. ما عطاوني والو. معليش. اوه قتلنا كاع هذا السيد هذا كاع بال poignée تاعه. هاكا voilà، دخلوا له دخلوا له دخلوا له. دوري خاوية منه. ايوه shit. اوه lance-grenade راه عنده صح. Mais la partie généralement راهي مليحه. ايوا voilà، vengeur normalement. Voilà هاد زوج. Oh merde، راني مكلاسي الاول زعما ورانا رابحين normalement. جرب يكملو هكا. Shit، grenade رجعت رجعت. اوه كنت قريب. On est en train de gagner، الحمد لله. Il est mort. Notre drone est activé. ما فهمتش كيفاش قتلني هذا، كيفاش قتلني زعما. بعد بعد. اي اي اي. او معليش معليش معليش. Voilà planted. Shit ام كومبي هذا او في ديك البلاصة تما ايوا قتلوه c'est bon. فاتكم merci beaucoup. اوه اني كاتب 17 برك، هذا وين بعد كتبني. C'est bon. Drone ennemi activé. Oh, تاي. I'm the final kill cam. Yeah, baby. Show me that kill. Woo! Look at this. Check this out. You going down, motherfucker. Bon شحال رانا؟ ايوا مليحة، une partie مليحة quand même. Même si هذه ال map زعما كنت نكرهها بالبزاف. ديك équipe اسمها اي فاب خي حاله. زعما équipe fort هذا. Bon شحال oh yeah هذا ما عطاونا. Merde وبقينا 13000 points باش نلحقوا ال niveau 38. وبهذا تكمل l'épisode je pense رانا في ال quatrième. Bon un autre épisode خلاص دروك. J'espère que هاد la vidéo عجبتكم، بارطاجوها لنا، نستناونا في d'autres épisodes ان شاء الله قد ما نلحقوا لل niveau the maximum rank ان شاء الله. و merci beaucoup وصحيتو وسلام.